جاوبوا شهادة حسام حسن، لأن الشعب المصري أكبر بكثير من حسام حسن. الشعب المصري مثقف، الشعب المصري فاهم اللعبة فين كاينة، ماشي مبردعين بحالكم، ماشي أكباش بحالكم. كولاسة خرجتو خرج واحد قال كولاسة، خرج واحد قال لكم يا جوساسة كاملين جوساسة. الشعب المصري مثقف، الناس مشات وقالت لهم شوف ها الملعب، ها الاوتيل، هذا احسن اوتيل كاين هنا، ها البلاصه ديالو، ها كيفاش داير، شوفوا الاوتيل، دخل تصور الاوتيل من الداخل. ناس اللي مثقفه، ماشي بحالكم اصاحبي قال لكم عندكم الريح في الراس. واش حنا كناتاكيوكم هكاك وصافي؟ حنا ما كناتاكيوكمش لان نتوما خايبين، حنا كناتاكيوكم لانكم اصبحتم عره ديال شمال افريقيا، اصبحتم وسخ ديال شمال افريقيا. حنا راه ما كناتاكيوكمش نتوم كدوله، حنا كناتاكيوكم لانكم اليوم دخلتوا شمال افريقيا الى الوحل، ما بقيتوش شعب، اصبحتم الات، وليتوا ناس ما يمكنش. فيكم جزائريين عقلاء ما بقاوش كيبانوا معاكم، ما بقاوش كيبانوا معاكم بتاتا. الناس اللي عاقلين في الجزائر كيتصنتوا لينا دابا وهما عارفين بان هاد اشباه الجزائريين هما اللي شوهوا السمعه ديال الجزائر، بينما الحقيقه الجزائر ما غيمثلوهاش هاد الشرذمه هادو ولا هاد الاعلام الرخيص. وانت جاي كدابز مع المغرب اللي محقق انجاز في البطوله العالم كيتكلم عليه. انت واش مريض؟ انت واش غادي ضد التيار؟ انت واش لاباس؟ انت واش الناس العالم كامل يحلف بما قدمته المغرب، غتجي انت من تبسه تقول يا ما كاش منها؟ واش غيسمعك شي واحد؟ راه كلشي يا صاحبي كيتفل عليك، واش انت ما حاش؟ كلشي كيتفل عليك، وحنا باغيين نيضوك من داك المستنقع الحقير اللي انت ناعس فيه. فيق الزمر، فيق صاحبي، فيق، فيق بركه من العفن اللي انت فيه، فيق، فتح عينيك، شوف الناس اش كيقولوا على المغرب، ما كاش منها. فيق اشرف، فيق، بلادك لا شيء، النظام تاعك نظام ضعيف صفر، سياسيا، اقتصاديا، عسكريا، دبلوماسيا، رياضيا، صفر. المغرب صرفقكم من جميع الجوانب، كدعموا واحد القضيه، القرار 27 صرفقكم، نوض على سلامتك. صحراوي حر من المخيمات سبكم، ضرب فيكم، ما خلى ما قال فيكم، وقال لكم تندوف دوله، دخل عندكم من وسط الجزائر وخرج رافع الراس، ما فيكمش راجل واحد يقدر يعتقله. دبلوماسيا عزلناكم على جميع الدول، اسبانيا، فرنسا، دول الساحل، الدول العربيه، الامارات، حتى الحلفاء اللي كتقولوا عليهم حلفاء، الصين وروسيا امتنعوا على التصويت. لا بلاتي نزيدك من البيت شعرا، يا الجزائر يا جدك انقلبت على الجزائر. في القرار 27 الجزائر امتنعت عن التصويت، ما صوتتش بضد، الجزائر امتنعت عن القرار، يعني ما مع ما ضد. يا تخيل معايا انت كشيكور دابا جزائري، الجزائر ضربات في الجزائر في الامم المتحده في مجلس الامن، الجزائر ديالك اللي انت كتقول لي حنا الجزائر، هي داك الجزائر انقلبت على الجزائر. رياضيا انت كتشوف كتسمع تصفار كدور هاك، تسمع تصفار كدور هاك، وشنو بغيتي اكثر من هكا؟ البنيه التحتيه شحال وانت تكذب على ولاد بلادك، شحال وانت تقول لهم يا المروك ما كاش، يا المروك اسرائيل، يا المروك الصهاينه. جاو ولاد بلادك لهنا وصوروا وشافوا بام عينيهم، شافوا الكرم ديال المغاربه، شافوا الاخلاق ديال المغاربه، شافوا المغرب الحقيقي اللي نتوما كتكذبوا عليهم فيه. عاو هاك رجعتي لخنيزو اللي عايش فيه في الجزائر، رجعتي لذاك القهوه اللي كتجلس فيها في تبسه، وداك مول القهوه ما كيلقاش الحليب باش يدير لك فيها القهوه، كيقول لك ما كاش القهوه بحليب، كاينها قهوه كحله. رجعتي لذاك المستنقع اللي عايش فيه في وسط الجزائر، ونسيتي بانك انت كنتي في واحد البلاصه سميتها الرباط، وشفتي الحقيقه ديال الرباط، وشفتي المغاربه كيفاش عايشين في الرباط.
ومازال صاحبي زايد فيه. تب الى الله الجزائري، تب الى الله وارجع صوبك صاحبي، رجع اللور، تب الى الله وقل عفى الله عما سلف. وحنا راه ما كنضربوكمش لانكم خايبين، حنا كنضربوكم لانكم ما تعلمتوش. حنا ماشي ضدكم، حنا بغينا نربيوكم، هذا هو الهدف ديالنا. ويشهد الله، يشهد الله انني هنا ماشي كنضرب في الجزائري، انا هنا كنربي الجزائري، لان الجزائري ما لقاش اللي يربيه. فانا وكلت نفسي والملكه وكلت نفسها ان احنا هنا في السوشيال ميديا نربيوكم. احنا بغينا نخرجوا جزائريين متربيين متخلقين متعلمين، وعلى الاقل نعطيوكم بعض المعلومات باش الا تلاقيتوا مع الجاليه ولا تلاقيتوا مع ناس وحدين اخرين تعرفوا ما تقولوا ليهم. راه ولينا نحشموا نقولوا حنا جيران ديال الجزائر. نعودوا ادراجنا شباب، نعودوا ادراجنا شباب. الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهديهم. واحد من السلام الناس. عليكم. وي خويا، المهم شكرا الياس. انا بغي وي نخليك اخويا، انا عارف الملكه ما عندهاش مع كره ديك النهار قالتها انا نمشي. مرحبا بك. بارك الله. الياس بغيت نزيد واحد القضيه نختم بها، انت دابا قلتي تتوصل لهم هذه الرساله، بغيت نقول له واحد القضيه بان راه ما كاين لا كولاسه لا والو، هذه راه خدمه خدم عليها البلاد. خصهم يعرفوا بان المغرب الداخل الجمهور المغربي ناضل على كره شحال هذه، ودابز مع القجع ودابز مع الجامعه، وشحال ديال لي ويكلو وشحال ديال النكسات مع المنتخب. هذه راه خدمه وهذه استراتيجيه اللي غادا للقدام. والدليل اللي كتقول كولاسه راه احنا زعما ضعاف. شوف لي كوب دي موند اللي دينا يوفا، شوف الانجازات اللي دارت مؤخرا، راه هاضرين على راسنا، راه 8 عالميا هاضره على راسها. وان شاء الله كنفكروا في كوب دي موند اللي كاينه هنايا ان شاء الله، اللي غادي تكون ان شاء الله باذن الله. وهذا الشيء اللي كاين، الا بغاو اخويا يزيدوا في الكره يخدموا، اما يبقى مقابل الكولاسه وداك الشيء. وانا نقول نزيدك واحد القضيه، شتي كنت تعطاتهم هما الكولاسه شحال هادي والله ما يعقل عليك. زعما صحابي كيقول لك لا غادي ما نكولش الحكم، لا هما لا مصر مع احتراماتي لمصر، راه ما يعقلش عليك. هذه كره كما تنقولوا في كره، راه ما لاعبينش في الجامع، راه اللي كيلقى كيضرب صافي من الاخر. وانا مستعد اخي الياس، الا شي نهار شي واحد قال لك كولاسه ولا شي حاجه وهذا الشيء درتوه، مستعد نحاور ولا نناظر بالارقام، نطلع هنا بالارقام وبالدليل وباللي بغى، ولكن يكون شي واحد بعقله، ماشي يقول لي شرينا لقمان باش ما يلعبش مزيان. واش فهمتي؟ هذه ما غتقدرش تناقش، تقول له عندك الصح وغادي تسكت. يعني يكون شي واحد بعقله كيفهم في كره وارقام وكيفاش وصلنا لهذا الشيء، واستراتيجيه اللي خدمت بها البلاد باش انها تبدا تستقطب اللعابه من اوروبا، وانهم هما اللي كيبغيو يجيو، ماشي بحال كتعطيهم الفلوس باش يجيو. راه كاين بزاف ديال مستعد انايا نناظروا ولا نناقشوا في هذا الشيء. وهذا الشيء راه بخدمه، وإلا بغيتوا توصلوا ليه راه خصكم واحد 30 عام الخدمه، لان حنا هذا الشيء راه ما بداش دابا اخي الياس، راه ما بداش مع القجع كيسحب له بنادم القجع وتيصفق، راه بدا 2007. والله يعطيك الصحه. راه ماشي حتى الفاسي الفيري وقيله حسني بن سليمان. الفاسي الفيري هو اللي مشى لهاد الاستراتيجيه ديال بروفيسيوناليزم في البطوله، ومشى ديال التكوين. وفي الاول راه كان ديك اكاديميه محمد السادس كدير لنا اللعابه غير الوداد الرجاء الكوكب، من بعد ولات كتخرج، من بعد وليتي اللعاب من هنا كيمشي لبرا وتجيبو محترف. دونك راه كاينه خدمه، وهادشي اللي كاين اخي الياس. وشكرا بزاف، بارك الله فيك، تحياتي لكم وشكرا. غنديو الكاس الياس، شوف باش ما بغى الرجال باش ما بغى، وكوب دي موند ان شاء الله ميعادنا. يلا تحياتي لك. شكرا اخوتي، بارك الله فيكم. الله يعاونكم. الدهسي. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. سا بروميير فوا جو نستعمل تيك توك. فوالا دونك انا حبيت نشارك باش نبارك لكم. انا فيروز من فرنسا، جزائريه، و قاعده نتبع في لاكوب، وراني تمام. اسمحوا لي بالعربيه شويه سامبل جوست، مي قاعده نتفرج ويعني عيط باش نشكر المغرب على لورغانيزاسيون، على لابوتي تاع المغرب، على لابوتي تاع الاستاد، على ليدوكاسيون تاع المغربيين. انا عندي اختي مزوجه بمغربي، يعني هو والديه نعرف المغرب من ما شفتهاش، عندي نظره على المغرب، على رجل اختي وعلى والديه. وكشت لا كوب دافريك سي فريمون سبيكتاكولير، وانا متاسفه على التصرف تاع الجزائريين مع المغرب،
وانا الاولى مش فهمته. فوالا. مرحبا بك، مرحبا بك. شنو هو التصرف بعدا باش اين تصرف ديال الجزائر؟ على لي انسولت، على الكومبورتمون تاعهم، عبالك سي لا سي هذه لا ديرنيير جينيراسيون دوبي لي زاني 90. انا حدانا كنت تسمى en Algérie pendant la guerre civile. Donc après le pacte de réconciliation avec à l'époque de Bouteflika, depuis c'est la génération des, pas tous bien sûr, pas tous, mais beaucoup, mais une bonne partie de cette génération, elle a été élevée dans le mensonge, dans la corruption, dans le bavardage, dans l'inculture. Ils ont complètement détruit l'éducation nationale. Ils ont tué. C'est pas tué. La politique culturelle n'existe plus. Il y a pas de bibliothèque, pas de cinéma, pas de théâtre, pas de parc, pas rien. Il y a rien. Mais aucune bibliothèque. Les Algériens ne lisent plus. باش نشرح لهم، قالت لكم هي من بعد العشريه السوداء ومن بعد لاكت اللي كان دار ديال السلام ما بين بوتفليقه، المصالحه الوطنيه اللي كانوا داروا ما بين بوتفليقه وداكشي، قالت لك جيل اللي كبر جديد، جيل اللي ما بقاتش عنده ديك الثقافه الداخليه ديال ما عندوش لا كولتور، ما كايناش الثقافه، زائد انه جيل اللي كبر وسط الكذب وسط الغش وسط بزاف ديال الحوايج اللي استطاعت الجزائر انها بحال تقتل ديك الثقافه الداخليه ديال الانسان الجزائري وداك الحياه اللي كانت قبل من الاستقلال ولا ما وراء الاستقلال ولا ما وراء انا كنت حضرت لا غير سيفيل، جيت في فرنسا صافي 25 ans. مي حنا في لا جينيراسيون تاعنا كنا نجيو لفرنسا سون فيزا. كانت عندنا ميم سي كانوا نتسمى الحكام شادلي بعد ابري لا غير سيفيل ils ont dissous le fils. Mais il y avait quand même les hommes politiques à l'époque. Ils avaient leurs défauts, il y avait toujours la corruption, elle était là depuis 62, donc elle n'a jamais quitté l'Algérie. Voilà, ça c'est vraiment malheureux. Mais quand même une certaine tenue, un certain comportement, une certaine façon de parler, des gens cultivés, des gens qui lisaient, l'Algérie, elle avait son mot à dire dans le monde. Il n'y avait pas cette agressivité. Mais là, des jeunes, je trouve des jeunes très courageux, il y a des jeunes, mais c'est pas eux, c'est pas de leur faute. C'est l'État algérien qui a construit cette génération. اللي بنات هاد ولا اساسات هاد لا جينيراسيون هاد يعني سي مي زادوا ils ont arabisé. درك كي نهضر معاهم ما عندهمش هكا، ما يهضروش، ما كاش هكا ان ديسكور كونستروي. لو بافارداج، يهضروا ils écoutent pas، ما يسمعوش، ils ont raison surtout، عندهم الحق في كل شيء. وان تو تشري فيفا l'Algérie. je نروح الجزائر كل عام مرة في العام. les bâtiments, beaucoup de fermes, les paraboles, les climatiseurs, les réservoirs d'eau, parce que l'Aïn Medjish, les bâtiments sont complètement détruits. Il y a les poubelles sont là. Voilà, c'est tout est fermé. Moi, là où j'habite, les commerces ferment à 5 heures de l'après-midi. 5 heures de l'après-midi. Tout l'argent des citoyens sont à la maison. Il n'y a pas d'argent dans les banques, ils font pas confiance aux banques. Moi, je les comprends. Comment voulez-vous qu'une économie tourne avec l'argent, l'épargne des gens qui est à la maison? C'est pas possible. Donc, il y a de gros problèmes. Moi, je comprends pas. ما نفهمش الجزائريين يطلعوا يقول لك عمي تبون. C'est un grand voyou. C'est un corrompu. C'est un petit minable, un alcoolique qui a beaucoup de maîtresses d'ailleurs. Qui finance. Il a 14 villas ou je ne sais quoi. Ça c'est pas moi, c'est un influenceur algérien qui se trouve en Angleterre et qui dit les choses vraies. Oui, ça c'est un alcoolique, hein. Ah oui, c'est un alcoolique. Moi, je n'ai aucune confirmation. Moi, j'écoute, il y a des influenceurs qui sont très, très bien informés. C'est pas parce qu'ils sont contre l'Algérie, mais on voit que c'est un alcoolique. Quand il dit, qui يقول الجزائر ضربة troisième puissance mondiale, ça se voit que c'est un alcoolique. C'est pas possible.
Il faut voir l'état de... Moi, je vais à Skikda. Skikda, c'est une... Je sais pas si vous connaissez, c'est une très belle ville maritime à en Algérie. سكيكدا وي سكيكدا وي Skikda. J'ai pas été... J'adore cette ville. J'adore cette ville. J'ai pas été plusieurs années. زوينه ولكن مع الاسف ما مخدوماش ما كانش راحت. Elle est détruite. Moi, la dernière fois que j'ai été en 2024. J'étais choquée. J'ai passé ma jeunesse à Skikda. Des plages, très belles plages. Elle était propre. Mais ma sœur, j'ai une sœur qui est mariée, elle habite à Skikda. Elle m'a raconté que les Weli, chaque Weli qui vient à Skikda, il vole, il pique, il construit rien. C'est une catastrophe. On dirait que Skikda, elle était, peut-être que Reza, elle est peut-être mieux tenue que Skikda. On dirait une ville en guerre. Il y a des parties en Algérie, c'est comme si qu'ils sont en guerre. Et je comprends pas les Algériens اللي طلعوا هكا. Pardon, سمحي لي. باش نشرحوا باش قالت لكم بان سكيكدا كانت ولايه زوينه، ولايه جزائريه زوينه.